فكرنا نجي نجرب ناكل هنا، فراح ناخذ شنو كنا راح ناخذ؟ راح ناخذ ما ادري، شوربة، شيء يشبه شوربة بالروبيان، وهاي dumplings بالروبيان، وهاي هيجي فد همات نوع من انواع الروبيان المقلي، واخذنا هم مشروب مال ليتشي، ليتشي اسمه. نجرب شغلات جديدة اليوم. هذا المشروب Oh my gosh, de har plastgrejer. مال ليتشي. Plast! Plast. يلا. إيه، انا كلش ما حبيته، كلش ما حبيته، طعمه غريب، وزائد عن انه غريب متروس ماي ورد، عبالك مو ماي ورد. Thank you. واجانا الطبق الاول. زين، وين الروبيان جنة؟ اعتقد هاي جنة، هاي finns räkorna. هاي dumplings مالت räkor. Okay، وكان يجي الطبق الثالث اللي هو ما ادري شو يسموه، بورق بالروبيان. Oh, ها علي. Mama, can I go to toa? يلا بقى. هاي جنة قد ما حبيتها اخذت مرة ثانية، بس صدق كانوا طيبات والله، بالعافية. الله يعافيك. كل شيء عندهم يشتغل، كل شيء عندهم يشتغل او بطيء كلش او خلاص ما تضبط ويانا. هاي مال الانترنت على اساس مستحيل. هاي دا يترجمونه، يقولون انه اكو مشكلة حاليا بالصين، ف ما دا يشتغل الانترنت. تخيلوا 6 ساعات و40 دقيقة بدون انترنت، وقبلها بالطيارة هم 8 ساعات ونص. طبعا أكثر مطار ممل شفته بحياتي كلها، كل شي بيه مو حلو، ولا بي واي فاي ولا ما أدري، ممل ممل، طقت روحنا من عنده.